5 أفلام عن فلسطين والقضية الفلسطينية لازم تشوفهم. في الفيديو ده هاخدك في رحلة نتعرف فيها على قائمة من 5 أفلام عن القضية الفلسطينية والفلسطينيين وقصة الأرض المسروقة والشعب اللي بيتعرض للإبادة الممنهجة والتهجير والخذلان من كل شخص عربي مسلم. عشان كده قرر إن هو يقاوم لوحده مهما كان الثمن. وفي الغالب الفيديو ده ممكن يتسبب لمشكلة كبيرة في القناة وممكن تتقفل بسببه، بس كان لازم أعمله في محاولة لتوصيل حجم المعاناة الشعب الفلسطيني من خلال الأفلام، والمعاناة المستمرة من نكبة 48 لحد اللحظة دي. وطبعا انتشار الفيديو هيكون ضعيف جدا بسبب خوارزميات وسياسات اليوتيوب واللي بتمنع المحتوى ده، بس بأكد عليك انك تعمل لايك وشير للفيديو على قد ما تقدر، لان دي الطريقة الوحيدة اللي نقدر من خلالها نتخطى السياسة العنصرية دي وننشر الفيديو اكتر على اليوتيوب. وقبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على النبي وتدعي لاخواتنا بالنصر والثبات، ويلا بينا نبدأ. هنبدأ قائمتنا بأول الأفلام عن القضية الفلسطينية وهو فيلم الجنة الآن، وده فيلم فلسطيني من إخراج هاني أسعد ونزل في 2005 وقدم خلطة ما بين الدراما والتشويق والجريمة، وبتحكي قصة الفيلم حوالين آخر ليلتين في حياة شابين قرروا إن هم يعملوا عملية استشهادية علشان يلفتوا نظر العالم كله للقضية ويبينوا المحاولات المستمرة من العدو لمحو الهوية والوعي الوطني الفلسطيني. ورغم إن الفيلم نجح نجاح فني كبير وقدر يكسب جوائز زي الجولدن جلوب ومهرجان برلين للسينما العالمية وجائزة الفيلم الأوروبي، وكمان اترشح لجائزة الأوسكار لأفضل فيلم أجنبي، إلا إن ده كله ما منعهوش إنه ما يتعرضش من الانتقادات من المشاهدين والنقاد الأوروبيين، ومنهم اللي اتهم المخرج إن هو بيحاول يخلي العمليات الانتحارية نوع من الطابع الإنساني علشان الناس تتقبلها اجتماعيا، ودي طبعا انتقادات فارغة وعارفين مين اللي بيسوق ليها ومين اللي وراها. والفيلم التاني معانا في القايمة هو فيلم When I Saw You، وده فيلم درامي من إخراج آن ماري جاسر ونزل في 2012 وقدر يكسب جايزة أفضل فيلم عربي في مهرجان أبو ظبي للسينما، وكان محوره الأساسي اللاجئين الفلسطينيين، وركز الفيلم عن الفلسطينيين اللي اضطروا إن هم يهاجروا بشكل قسري للأردن سنة 67، وبيحكي قصة ولد عنده 11 سنة اضطر إن هو يسيب بلده مع أمه ويروح معسكر اللاجئين، وهناك في المعسكر هتشوف التحديات الكبيرة اللي واجهت النازحين وخصوصا الطفل ده، وإزاي إن هم حاولوا يتمسكوا بخيط الأمل مهما كان ضعيف، وقبل ما يكبروا وينضموا لمعسكر الفدائيين علشان يرجعوا حقوقهم. ليش هيك؟ وين أبوي وينه؟ شو حكى لك؟ اتجاه الشمس هناك ظهر. من وين جيت؟ والفيلم الثالث معانا في القايمة هو فيلم إن شاء الله، وده فيلم درامي كندي اتعمل في 2012 وقامت بإخراجه وكتابته إيناس باربو، والفيلم من بطولة إيفلين باروشو. وبيحكي الفيلم قصة طبيبة كندية كانت شغالة في جمعية الهلال الأحمر في عيادة جوه مخيم اللاجئين في الضفة الغربية في فلسطين، وخلال شغلها بتقابل 2 ستات، واحدة فلسطينية جوزها اتسجن غصب عنه في السجون الإسرائيلية، وصاحبتها التانية هي يهودية بتخدم في الجيش الإسرائيلي، وبتبدأ مع الوقت إنها تغير رأيها عن الصراع العربي الإسرائيلي، وهي بتشوف العنف اليومي والتصرفات البربرية اللي بيقوم بيها الجيش الإسرائيلي ضد المدنيين العزل، وانصدمت كمان من الرواية المحرفة واللي كانت بتسمعها من المصادر الغربية والإنجليزية. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، دمك والله ما بيروح. Qu'est-ce que tu fous? T'es médecin, toi tu touches pas à ça, c'est ça? شو بتحكي عنا بس كوني هونك؟ والفيلم الرابع معانا في القايمة هو فيلم أمريكا، وده فيلم درامي مستقل من إنتاج أمريكي كندي كويتي مشترك، ومن كتابة وإخراج الأمريكية من أصول فلسطينية شيرين دعبيس، من بطولة نسرين فاعور وهيام عباس ويوسف أبو وردة. وبتدور قصة الفيلم عن البطاقة الخضراء، واللي كان في خيال بطلة فيلم أمريكا كانت مفتاح النجاة من قسوة العيش في رام الله، فهي بتدور على فرصة أحسن لابنها علشان عايزة تبعده عن المصير اللي عاشته هي وأجدادها،
ولما فعلا هاجرت أمريكا وسابت وراها كل حلم قديم على أمل إن هي تبدأ حياة جديدة بطموحات كبيرة، فاتصدمت إن الحلم الأمريكاني ده كان مجرد وهم للناس اللي زيها. والصدمة دي زادت بعد ما شافت الأوضاع اللي حصلت في أمريكا بعد أحداث 11 سبتمبر وزيادة حجم العنصرية ضد كل مسلم وعربي. وعلى الهامش كده، اللي ما يعرفش البطاقة الخضراء فهي ببساطة زي تصريح كده بتديه أمريكا للمهاجرين، وبيكون ليهم الحق في الإقامة والعمل بشكل دائم في الولايات المتحدة، وبيكون ليك مميزات تانية زي إنك تقدر تقدم على الجنسية بعد فترة معينة. ومن الأجيال اللي تستحق إن هي تشوف الحقيقة كاملة عن القضية الفلسطينية كمان هم الصغيرين، واللي ما يعرفوش حاجة عن الأحداث اللي حصلت قبلهم، علشان كده ما نسينهمش معانا في القايمة. وهنختم قائمتنا بالفيلم النرويجي الفرنسي السويدي المشترك، هو فيلم ذا تاور، وده فيلم رسوم متحركة للمخرج النرويجي ماتس جرودو، وصدر عام 2018، وبيحكي قصة فلسطينية باستخدام تقنية الستوب موشن. ومن خلال قصة مشوقة وجذابة بنشوف في الفيلم ازاي الأجيال القديمة اضطرت ان هي تسيب وطنها، والقصة بتحكي من خلال عيون طفلة اسمها وردة، واللي بتنتمي للجيل الرابع بعد نكسة 1948، واللي ما تعرفش يعني ايه وطن غير المخيم اللي عاشت فيه طول عمرها. وبكده أكون وصلت لنهاية الفيديو وعملت اللي عليا، وبأكد عليك مرة تانية إنك لازم تعمل لايك وشير للفيديو علشان يوصل لأكبر عدد من المشاهدين ويعرفوا قصة الشعب الفلسطيني وأرضه المسروقة.